اكثر سبب واشيع سبب للشخير عند الاطفال هو ضخامه اللحميات اللي بنسميها بالعلمي الناميات وضخامه اللوزات، بينما عند الكبار فهي اسباب كثيره، واهم سبب من الاسباب هو زياده الوزن. بالنسبه للاسباب الاخرى بنجي على تقدم العمر اكثر من 40 سنه، اذا بيدخن، اذا ما بيلعب رياضه، ممكن يصير عنده اضطراب ذاكرة، واضطراب النوم كما بيؤدي إلى قلة الشهوة وقلة الأكل، بالإضافة إنه بصير يلجأ، عادة بيكون المريض اللي بيشخر ممكن يكون بدخن، وبالتالي بصير بدخن بمقدار أكبر. الفحص عبارة عن فحص سريري، فحص الأنف والفم، بالإضافة ممكن يكون عندنا تصوير شعاعي، ممكن يكون عندنا تنظير، وممكن يكون عندنا شغلة كتير أساسية بتشخيص الشخير أو انقطاع أثناء النفس أثناء النوم، اللي هو دراسة النوم، اللي بتتطلب انه المريض ينام في المستشفى لمدة 24 ساعة، نقوم عليه بدراسات منها انه نشوف قديش عم ينام بالليل. أي شخص ببلش يشخر لازم انه يستشير الطبيب لحتى يميزوا بين شغلتين كثير اساسيات، بين الشخير اللي هو عباره عن صوت فقط مزعج، وبين شغله مرضيه مهمه كثير اسمها انقطاع النفس اثناء النوم، اللي هي نهايتها ارتفاع الضغط وامراض القلب وخاصه السكته القلبيه. بنلاقي انه الدم عنده، اذا عمل اي تحليل دم بنلاقي انه عنده مستوى هيموجلوبين دم عالي، فاول خطوه بيروح بيفكر انه هو يروح يتبرع بالدم، لكن مو هذا الحل، لانه الخطوه اللي بعدها بيلاقي انه ضغطه صار يرتفع، وبالتالي بعدين بصير في عندنا ارتفاع الضغط وامراض القلب والسكته القلبيه. فالشخير هو مشكلة اجتماعية، وحاليا للأسف الشخير صار مشكلة هامة بحالات الزواج، حيث أن بالنهاية ممكن يؤدي الشخير لحتى يفصل غرف النوم للمتزوجين، فكل زوج ممكن ينام بطرف بغض النظر إذا كان الزوج أو زوجه هن اللي عم يشخروا. الشخص ينتبه أنه دائما يلعب رياضة، دائما ينتبه أنه ما يزيد وزنه بشكل كبير، بالإضافة أنه يبتعد عن العشاء المتأخر، يترك فترة ما بين العشاء وما بين النوم. حاليا صار عبارة عن كانيولات صغيرة بتنحط بالأنف أو عن طريق الفم، فبتعطيه ضغط أكسجين متواصل خلال النوم، فبيرتاح كثير المريض، فبيعوض نسبة الأكسجين اللي بتنقصه خلال النوم، فبيخف كثير الشخير وبيخف انقطاع النفس أثناء النوم. عند الأطفال قلنا أكثر سبب هو ضخامة اللوزات الناميات، فهو العلاج الجوهري عندهم واللي بيريحهم كثير هو نشيل اللوزات واللحمية عند الأطفال. عند الكبار العلاج الجراحي بيتخلل عدة مراحل. في حال كان المشكلة الانسداد في الأنف، فالعلاج بيكون عبارة عن جراحة حاجز الأنف اللي بنسميها الوترة، أو تصغير اللحميات الموجودة في الأنف. أما إذا كان الانسداد في مستوى الفم، فهو العلاج بيكون عبارة عن إزالة اللوز، بالإضافة إلى تصنيع الحنك الرخوي اللي بيكون متهدل، فبنقوم بشده وتصنيعه بحيث أنه يفتح الطريق الهوائي. في حال كان الانسداد بمستوى القسم الخلفي من اللسان، فبنقوم بتصغيره القسم الخلفي اللسان عن طريق الكي، أو عن طريق جهاز حديث يسمى بالكوبليشن. نحن في الليل التون خلينا نقول او المقويه تبع العضلات بتكون موجوده، واحد وهو فايق بتكون مقويه باعلى شداتها، وبالتالي العضلات ما بتكون مرتخيه. اما لما بينام المقويه هي بتروح، لانه الانسان بصير بحاله نوم، فالعضلات بترتخي فبتتراجع كلها نحو الخلف، بتسكر الطريق الهوائي. لهيك نحن مثل ما حكينا الافضل اذا المريض عم يصير الحاله انه ينام على اليمين او اليسار، لانه بالحاله هي رح الطريق الهوائي يفتح بشكل جزئي.